السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى المهاجرين الغير الشرعيين بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا مصير الهجرة الغير الشرعية بالولايات المتحدة في عهد حكم الرئيس الجديد دونالد ترامب سوف نجيب عليها بالواضح. هنا نؤكد بأنه الهجرة الغير الشرعية بالولايات المتحدة لا تتساهل معها السلطات المعنية بتطبيق قانون التهجير الفوري لكل من وجد وسقط في قبضة السلطات الأمريكية، فلا تساهل معه أصلا. وهذا قانون سارع المفعول منذ فترة طويلة، سواء في عهد الرئيس السابق جو بايدن أو الرؤساء الذين حكموا الولايات المتحدة الأمريكية سابقا، وكذلك في عهد الرئيس الجديد دونالد ترامب. التشديد هو مستمر عن الهجرة الغير الشرعية. وأكيد كل دولة أو بلد في العالم لها قانون خاص داخلي تشتغل عليه السلطات في حالة وجد الغريب، أي المقيم الغير القانوني والذي ليس له الحق بالإقامة الدائمة. إذن كل بلد لها مسطرة متبعة لأجل إقفال باب الهجرة الغير الشرعية. فما بالكم بالولايات المتحدة الأمريكية التي تظل من بين الدول الكبرى تستقطب كما هائلا من المهاجرين القانونيين الذين يدخلون بصفة قانونية، وأكيد يتحصلوا على الجرين كارد، ومن بعد ممكن أنهم يقوموا بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. هؤلاء المهاجرين القانونيين مرحب بهم من كل النواحي، أي يمكن للمهاجر القانوني أن يدخل من أي باب شاء بالولايات المتحدة. نؤكد هنا على المطارات المختلفة بالولايات ال50 الأمريكية، أو يدخل عن طريق الحدود بصفة مسموح بها وقانونية تسهل للمهاجر القانوني سبل الدخول بأريحية، لأنه المهاجر القانوني كما ذكرنا مرحب به على كل الأصعدة داخل الأراضي الأمريكية. أما بالنسبة للهجرة الغير الشرعية من طرف أشخاص أو جنسيات مختلفة، فلا يسمح لها بالدخول أصلا، سواء عبر الحدود أو عبر المطارات، إلا في حالة أنه البعض من المهاجرين الغير الشرعيين وأكثرهم يدخلون عن طريق الحدود المكسيكية الأمريكية وعددهم كبير. ونؤكد على الجنسيات المكسيكية كدرجة أولى. بالطبع كما يعرف الجميع المكسيك هي القريبة من الولايات المتحدة، وهناك فئات أخرى من مختلف الجنسيات كذلك لها تصنيف لدى سلطات الحماية للحدود الأمريكية. نؤكد على جنسيات من أمريكا الجنوبية ومن أمريكا اللاتينية، وأكيد لا ننسى بأن هناك جنسيات آسيوية وعربية كذلك هي محسوبة، وهي الأقل مقارنة بالجنسيات المكسيكية. وبالطبع المهاجرين من المكسيك يدخلون بشكل غير قانوني. القلة منهم من هم مقيمون إقامة قانونية بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع تصنيفهم يظل دائما هو الأول من بين المهاجرين على العموم على مستوى العالم. وأكيد هناك مهاجرون من المكسيك مقيمون إقامة دائمة بالولايات المتحدة، هؤلاء بالطبع يعتبر مرحب بهم بالولايات المتحدة، عكس المهاجرين الغير القانونيين من المكسيك الذين هم غير مرحب بهم بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد رغم أن السلطات الأمريكية ونؤكد على حرس الحدود الأمريكي الذين يشتغلون ليلا ونهارا للحد من تدفق الكم الهائل من المهاجرين الغير الشرعيين عبر الحدود الأمريكية المكسيكية. فالمهاجرون يقطعون الطرق عبر الصحراء، ومنهم من يموت في الطريق، وهناك من يصل عبر شاحنات إلى الولايات المتحدة. ونؤكد مجموعات محسوبة
تدخل إلى الولايات المتحدة رغم التشديد والحزم من طرف حرس الحدود الأمريكي. وأكيد هؤلاء المهاجرين الذين ينجحوا في الدخول إلى أمريكا عددهم كبير في ولايات مختلفة، وبالطبع نؤكد على المهاجرين الغير الشرعيين. وأغلبية هؤلاء المهاجرين الغير الشرعيين منهم من يشتغل بدون أوراق قانونية، لأنهم يعتبروا مهاجرين كما ذكرنا غير قانونيين. بالطبع المشغلين أو أرباب العمل بالولايات المتحدة منهم من يشغل المهاجر الغير الشرعي، وهناك أرباب عمل لا يقبل تشغيل المهاجر الغير الشرعي خوفا من أن هناك محاسبة من طرف السلطات الأمريكية بالطبع لرب العمل عن تشغيل المهاجر الغير الشرعي أو القانوني بالولايات المتحدة. وللتأكيد بعض المهاجرين هم قدماء ولم يسقطوا في فق وقبضة السلطات الأمريكية، ونؤكد على الشرطة الأمريكية بحكم أن المهاجر يشتغل في خفاء ولا يقوم بأشياء تتسبب له بالقبض عليه، مثلا السكر العلني، المشاجرة، إلى غير ذلك من الأشياء التي تتسبب في القبض عليه وتعطي الحق للسلطات الأمريكية لكي تشتغل على قانون القبض على كل من هو خارق لقانون الاستقرار بأمريكا. ونؤكد بأن هناك بعض المهاجرين الغير الشرعيين يتفادوا المشاكل بعيدا بعيدا لكي لا يسقطوا في قبضة السلطات الأمريكية، لأنه سوف يحقق معهم وسوف يتم ترحيلهم على الفور بدون نقاش إلى بلدانهم الأم. إذا بعدما وضحنا نقاط مهمة على المهاجرين الغير الشرعيين والمحسوبون على الهجرة الغير الشرعية، نؤكد بأن الرئيس الجديد دونالد ترامب الأولويات السياسية التي هي مقدمة للاشتغال عليها وضبط الأوراق فيها، وهي التشديد على الهجرة الغير الشرعية وترحيل كل من هب ودب ودخل بصفة غير قانونية إلى الولايات المتحدة. وأكيد ومؤكد أعطى الضوء الأخضر للسلطات الأمريكية لأجل ترحيل كل من هم مقيمون إقامة غير شرعية، وأكد على لا تساهل مع المهاجرين الغير الشرعيين. وقد بدأت السلطات المعنية بالاشتغال على هذا القانون، وكذلك كل التدابير والإجراءات الاستباقية الأولى لفرض القانون على كل من هو مقيم بدون جرين كارد بالترحيل إلى بلده الأم، لأنه يعتبر مهاجر محسوب على الخارقين لقانون الإقامة الشرعية والقانونية بالولايات المتحدة الأمريكية. وحاليا العمل وتطبيق هذا القانون سارع المفعول لدى السلطات المعنية، لأنه كما أكدنا ووضحنا بأنه ترامب يشدد بشكل أولي على ترحيل المهاجرين الغير الشرعيين. وقد صرح ترامب بأن الهجرة الغير الشرعية سببت وسوف تسبب مشكلا في حالة لم يهجر المهاجرين الغير الشرعيين المشاكل للاقتصاد الأمريكي. كذلك ممكن أنها تتسبب في كثرة الجريمة إلى غير ذلك من النقاط التي تصب في رؤية ترامب عن الهجرة الغير الشرعية بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأن هناك من هم خارقون لفيزا لغير الهجرة بأمريكا، فهؤلاء ممكن أن يطبق عليهم نفس القانون الذي هو مطبق على المهاجرين الغير الشرعيين، أي أنه التشديد والترحيل الفوري لهم بدون نقاش. هذا في حالة وجد المعني بفيزا لغير الهجرة خارق لإقامته بالولايات المتحدة. فإن وجد المشكل وأقام فوق القانون الموضوع والمسموح له بالإقامة في التأشيرة، فهذا محسوب على الذين ليس لهم الحق في المكوث والإقامة بالولايات المتحدة، لأن التأشيرة أصلا هي فيزا لغير الهجرة وتعتبر كإقامة مؤقتة، ويجب أن يعود المعني بالأمر لبلده الأم. هذا عند نهاية بالطبع المدة القانونية الموضوعة في إقامته بالتأشيرة باسمها. أما الذين لديهم فيزا تخصهم ولا زالت المدة سارية الصلاحية كإقامة قانونية على حسب الفيزا الحاصل عليها،
كفيزا سياحة مثلا أو زيارة دراسة إلى غير ذلك. هؤلاء هم غير معنيون بالترحيل، لأن الفيزا التي هي حاصل عليها المعني بها لا زالت صلاحيتها سارية المفعول، أي أنها تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة إلى أن تنتهي الصلاحية وعليه العودة لبلده الأم. ننصح كل المهاجرين الغير الشرعيين بالولايات المتحدة الأمريكية في حالة أنكم ليس لديكم إقامة قانونية الحذر من الترحيل الفوري لكم من طرف السلطات الأمريكية، وهذا أكيد قانون محترم تابع للتنفيذ من طرف السلطة التنفيذية، وعليكم الابتعاد على كل ما هو قد يتسبب لكم في القبض عليكم من طرف يعني الشرطة، لأنه المهاجر الغير الشرعي أساسا غير مرغوب به بالولايات المتحدة. فإن وقعتم في المشاكل اعلموا بأنه لن يتسامح معكم قانون الهجرة الأمريكي، واعلموا بأنه ممكن في أي وقت ونؤكد مثلا وقعتم في يد الشرطة قد يطرحوا عليكم السؤال، والسؤال هو عن الأوراق الرسمية بالطبع كإقامة إلى غير ذلك، وهذا بالطبع بدأ تطبيقه على أرض الواقع وسوف يظل مطبقا من طرف السلطات الأمريكية في عهد الرئيس الجديد دونالد ترامب. وأكيد كل مهاجر منكم حاليا يعرف وضعه، هل هو مسوي إقامته بنعم أو لا، هل يتوفر على أوراق تثبت الإقامة كبطاقة خضراء أو ما يسمى جرين كارد، أو مثلا لديه الاثنان معا جرين كارد مع الجنسية الأمريكية. إذا هنا للخلاصة قانون الترحيل الفوري من طرف السلطات الأمريكية أعطي له الضوء الأخضر من طرف الرئيس دونالد ترامب، وهو أكيد مطبق على المهاجرين الغير الشرعيين من مختلف الجنسيات. ونتمنى للجميع أن تسووا وضعكم في أحسن الظروف والأحوال، لأنه الهجرة الغير الشرعية بالولايات المتحدة غير مسموح بها وغير مقبولة وغير مرغوب بها. وكل من هو مقيم غير شرعي سواء مهاجر من القدماء أو المهاجرين الجدد فلا تسامح معكم في حالة أنكم دخلتم إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة غير قانونية. وكذلك الذين هم مكسرو فيزا مختلفة نفس الشيء، القانون مطبق عليكم جميعا لأنكم محسوبون على المهاجرين الغير الشرعيين. وللخلاصة إذا أردتم الدخول إلى الولايات المتحدة فعليكم أن تبحثوا عن الدخول إلى الأراضي الأمريكية بصفة قانونية، ليس بطرق غير شرعية أو غير قانونية. وهذا أكيد إذا أردتم الإقامة المحترمة ولن يمسسكم أيها مشكل من طرف السلطات الأمريكية، لأنه المهاجرين القانونيين المقيمين الدائمين لهم الحق في كل ما هو متعلق بالعيش الكريم والتمتع بكل ما هو مهم ومحترم يخدم المهاجر الدائم بأمريكا. وأكيد تظل الحرية في التنقل والعمل إلى غير ذلك من الأشياء التي يبحث عليها المهاجر، وتعتبر يعني إقامة محترمة قانونية. وبالطبع المهاجر القانوني دائما يعيش بأريحية عكس المهاجرين الغير الشرعيين الذين يعيشون بدون أريحية ولديهم دوما هاجس الخوف من الترحيل. وهذا هو القانون الحالي المسلط عليه الضوء والمطبق من طرف الرئيس دونالد ترامب. وعلى كل من هم مهاجرين غير شرعيين لازم أنكم تنتبهوا وتحذروا من هذا القانون الذي بدأ وسوف يظل ساري المفعول على كل من هو مهاجر غير شرعي بالولايات المتحدة، وهذا مؤكد على جميع الجنسيات المختلفة التي ذكرناها لكم. وبالطبع الترحيل هو فوري وعلى الفور بدون نقاش من طرف السلطات الأمريكية. هذا هو القانون الموضوع من طرف الرئيس دونالد ترامب على الهجرة الغير الشرعية، التشديد. وبالطبع هذا قانون ممكن أنه تشتغل عليه أيها أو أيتها دولة بالطبع
لكي تظل أو يظل الأمن والأمان ساري المفعول في أرض الواقع. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم.